عنا مفاجأة من نوع خاص حضرها فريق نجوم بلا حدود، وفيها رح نتشارك معكم أنا وأعضاء لجنة الحكم لحظة غالية كتير بمناسبة عيد ست الكل، عيد الأم. ماما ما فيش أي كلمة أقدر أقولها تقدر توفي وتكفي جمايلك عليا. بدي أقول ماما كل عام وأنتي بألف خير ويديمك فوق راسنا يا رب. بعيد الماما وبقول خليكي بصحتك وإن شاء الله تضلي هيك منورتي لنا حياتنا أنا وخيي. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. بحب عيد أمي وهدية هالأغنية. مثلي تأثرت أكيد وبعيد كل أمهات العالم. أغني لها إيه؟ ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي يا حنينة وكلك طيبة يا ربي خليك يا أمي. في غنية دايما كانت تغنيها وتتنيمنا وصوتها لهلأ يعني بقدر أسمعه. بالنسبة إلي يمكن أكتر صوت ممكن إذا سمعته يبكيني إذا سمعت عم بتغني. أنت الأمان أنت الحنان من تحت قدميك لنا رجلان. بالنسبة لإلي هي مثل الأعلى بالحياة، أخذ كل شيء منها، الحنية الطيبة الصوت الحلو. شكرا انك انت اديتيني الموهبه واديتيني الكاريزما واديتيني الصوت واديتيني حس الدعابه وقويتيني. اخر شيء بتفكري بحالك بس يمكن هذا احلى شيء فيكي مثل كل الامهات. بالرغم من كل مشاكلك ومشاكلك الصحيه يعني بتنسيها ما كانه بك شيء بس لانه بتعتلي همنا. كل سنه وانت طيبه يا ست الكل ويا ست الحبايب يا حنانه نونا. ان شاء الله يا رب تضلي معنا اطول وقت ممكن. شكرا على كل شيء عملتيه من وقت ما خلقنا لهلا والله يحرمنا منك يا رب والله يخليك الامهات العالم.